The bustling street El Mutabani in downtown Baghdad, a unique cultural area and a book-selling center, has witnessed a growing demand for books on China over the years. Nowadays, writings on China are among the top-selling items. Many Iraqi people attribute the increasing interest in China to the deepening bilateral ties, especially the growing cooperation within the Belt and Road framework. مبادرة الحزام والطريق شجعت القارئ العراقي والباحثين على الإقبال على اكتشاف الصين كثقافة شعب وكأدب بالصين، من حيث أنه الترجمة إلى الكتب العربية، الترجمة إلى العربية العفو، والإقبال عليها بصورة تكون أوسع من قبل الدارسين والباحثين عن موضوع الصين أو عن ثقافة هذا الشعب. قبل 20 سنة نشوف المفكر العراقي أو القارئ العراقي لا يعلم إلا الشيء البسيط عن الصين. اليوم لا، اختلفت. اليوم الطالب العراقي والباحث العراقي يتطرق للصين. الصين يعني تقريبا هي ربع العالم. الصين كبيرة حجمها ووضعها واقتصادها، فتشوف مهتم القارئ العراقي أو القارئ العربي مهتم أن يعرف أي شيء عن الثقافة الصينية. In the eyes of Mohammad Jamil, an Iraqi professor, books on China written by Chinese writers have provided readers with credible information about the country. هناك مؤلفون بدأوا يهتمون بتأليف الكتب وتصديرها إلى المنطقة العربية، وهذا ما يحسب للجانب الصيني وللقارئ العراقي الذي بدأ يقتني هذه الكتب. وهناك إقبال واضح بين آونة وأخرى. نجد هناك مؤلفات تزداد، ويعني عشرات الكتب موجودة حاليا في مكتباتنا، وهذا جيد جدا للمكتبة وغناء للتراث المعرفي.